بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم اعزائنا المشاهدين في حلقه جديده. في حلقتنا النهارده هنتكلم على موضوع مهم جدا، وهو ازاي اعرف ان انا بعاني من دهون على الكبد او من مرض الكبد الدهني. لو عايز تعرف هتتابعني، ولكن بعد الفاصل. وفي الفاصل لو ما كنتش حضرتك مشترك في القناه هتشترك في القناه وهتفعل زر الجرس عشان كل ما ننزل فيديو يجيلك بيه تنويه. طيب، دهون الكبد يعني ايه؟ دهون على الكبد، اللي ما يعرفش يعني ايه دهون على الكبد، يعني ان الكبد بتاعنا بيبقى عليه كمية دهون اكتر من الطبيعي. طب واحد يقول لي ايه يعني بيبقى فيه كمية دهون؟ الدهون دي لما بتقعد على الكبد في بعض الناس بيتحول الى التهاب، تعمل التهاب في الكبد، والالتهاب اللي في الكبد ده بينتهي بحدوث تراكم على الالياف على الكبد، والالياف دي لما بتتراكم وتوصل لمرحلة معينة الكبد ده بيخش في مرحلة تليف في الكبد. مش كده وبس، بعض الحالات ممكن تخش في سرطان في الكبد بعد مرحلة التليف دي. يبقى إذا احنا اتفقنا ان دهون الكبد دي بيمر بمراحل. اول مرحلة دهون عادية خالص في الكبد، بعد ما تاني مرحلة يحصل التهاب في الكبد نتيجة للدهون دي، تالت مرحلة يحصل تليف في الكبد نتيجة للالتهاب اللي ما تعالجش ده. المرحلة اللي بعد كده في بعض الناس ممكن يخش في سرطان كبد. طيب انا اعرف ازاي ان انا عندي دهون على الكبد؟ بص يا سيدي، في بعض الحاجات اللي ممكن تساعدك. ازاي؟ يعني لو حضرتك وزنك زيادة عن الطبيعي، عندك سمنة، بتعاني من سمنة، تقول لي ده اعرفها ازاي دي؟ هقول لك هديك طريقة بسيطة جدا، هقول لك معامل كتلة الجسم ولا الكلام الصعب المعقد ده. هقول لك تطرح 100 سنتي من طولك. يعني ايه؟ مثال، واحد طوله 185 سنتي، لو طرحت 100 سنتي من طوله هيطلع 85 ده يبقى هو وزنه المثالي. يبقى اذا بنطرح 100 من الطول واقول ده الوزن المثالي بتاعي. لو انا ازيد من ده يبقى انا عندي سمنه، فلو انا عندي سمنه يبقى انا اشك ان انا ممكن يكون عندي دهون على الكبد. ايه تاني؟ الناس اللي عندهم سكر من النوع التاني اللي هو بيجي في سن كبير. ايه تاني؟ الناس اللي بيعاني من لخبطه في دهون الدم، وبالذات الدهون الثلاثيه. الناس اللي الدهون الثلاثيه عندهم مرتفعه، الناس دي بيشك ان ممكن كمان يصاحب معاهم دهون على الكبد. خد بالك، انت ممكن تبقى رفيع خالص وعندك ما عندكش سكر وعندك برضه دهون على الكبد، ممكن يكون في ناحيه وراثيه في الموضوع. لكن خلينا نتكلم على الناس اللي هم عندهم سكر، عنده سمنه، ده لازم عنده دهون الدهون الثلاثيه مرتفعه، ده لازم يشيك ان ممكن يكون عنده مصاحب معاه كمان دهون على الكبد. طيب ايه الاعراض؟ هل انا لو عندي دهون على الكبد هقدر احس باعراض؟ احب اقول لك ان دهون الكبد دي سايلنت، يعني ملهاش اعراض الا في المراحل المتاخره، لما الكبد يوصل بقى للمراحل اللي احنا اتكلمنا عليها، يوصل لمرحله تليف الكبد او مرحله سرطان الكبد زي ما اتكلمنا. لكن في بعض الحالات البسيطه اللي ممكن تشير وما تعتمدش عليها. كلامي واضح؟ يعني لو واحد عنده خمول باستمرار ونايم باستمرار تشك ان ممكن يكون عنده دهون على الكبد. لو واحد عنده الم في الجانب اليمين من ناحيه الكبد لفوق كده، الالم ده مش مغص، الالم ده بيقول لك انا حاسس ان يكون في حاجه تقيله في الحته دي او في طوبه في الحته دي. ده ممكن يبقى ليه علاقه ان الكبد نتيجه للدهون حصل له تضخم، والتضخم ده عمل ستريتش او عمل تمدد للكبسوله اللي هي بتحوط الكبد، والكبسوله دي بيبقى فيها اعصاب فعملت الوجع اللي هو حاسس بيه ده. لكن برضه ما تعتمدش على الاعراض دي. طيب ايه اللي بيحصل بقى؟ انت بتروح للدكتور لاي سبب من الاسباب، عندك قولون، عندك اي حاجه، غالبا ده سيناريو. يعني الدكتور بيكشف عليك، بيعمل سونار، يقول لك ده انت الكبد عندك متضخم وعندك دهون على الكبد. الحقيقه السيناريو ده غلط، السيناريو ده خطا، فيه خطا طبي. دهون الكبد ما ينفعش تشخص كده. يعني لان انا لما اشوف واحد عنده الكبد متضخم ليس بالشرط ان ده يكون دهون.
ليس بالشرط انه يكون دهون. طب ما ايه سلسله الفحوصات المفروض الواحد يعملها عشان يعرف انه عنده دهون على الكبد؟ نبدا طبعا بالسونار، لان هو ده اللي بيبقى عنده الدكتور اول حاجه بيعملها. فبيعمل السونار يلاقي الكبد حجمه كبير، يلاقي الكبد لامع، فده مش اكتر من كده. ما اقدرش اقول عند المرحله دي ده دهون، قد تكون دهون وقد تكون حاجه ثانيه. تاني مرحله بنعمل وظائف الكبد، بنعمل تحليل السكر التراكمي، بنعمل تحليل دهون الدم كامله، وبعد كده بنخش في مرحله ان انا اعمل تحليل الفيروسات بتاعت الكبد، لان فيروسات الكبد بتعمل شكل مشابه تماما لدهون الكبد. نقصد بالفيروسات طبعا فيروس بي وفيروس سي. لو انا عند المرحله دي مفيش فيروسات، واخد بالك، يبقى انا وفي كبد متضخم وشكله لامع بالسونار، اشك ان انا عندي دهون على الكبد. هنا بقى بخش في اهم مرحله واحدث وسيله لتشخيص دهون الكبد، وهو جهاز الفايبروسكان. وانا الحقيقه عامل الفيديو ده مخصوص عشان اشرح جهاز الفايبروسكان. الفايبروسكان ده بيعمل ايه؟ الفايبروسكان ده وظيفته ان هو بيشوف درجه الصلابه بتاعت الكبد. يعني ايه الكلام الصعب ده؟ هقول لك. في العادي الكبد الطبيعي بيبقى كبد طري، كل ما نسبة الألياف والدهون بتزيد عليه يحصل له يبقى أنشف. هي دي فكرة الجهاز بتاع الفايبروسكان ده. والحقيقة الفايبروسكان ده طلع يعتبر من أهم الإنجازات، لأن إحنا قبل كده كنا بنلجأ في بعض حالات الكبد المزمن إن إحنا نعمل عينة من الكبد. دلوقتي نادرا ما نسمع إن حد عمل عينة. دلوقتي الفايبروسكان ده بقى بديل لعينة الكبد. هو ميزته إن هو لا دخل إبرة في العيان ولا حاجة، ده عامل زي السونار من بره كده، وبقدر اعرف منه ايه نسبة الالياف اللي موجودة على الكبد بالظبط. كبد الجهاز ده طلع على مرحلتين. اول مرحلة ان هو كان بس بيشوف نسبة الالياف اللي على الكبد، نسبة الالياف اللي على الكبد. ده اول جهاز، وده الجهاز اللي هو موجود في مراكز كتير دلوقتي. طلع بقى جينيريشن او جيل احدث منه، بقى بيشوف نسبة الالياف ويشوف نسبة الدهون اللي على الكبد ويديها درجات. امتى بستعمل الفايبروسكان ده؟ بستعمله في اي حالة كبد مزمن. يعني ايه؟ يعني عيان فيروس سي، عيان فيروس بي، عيان دهون على الكبد، عيان عنده بيشرب كحوليات وعامله له دهون على الكبد. اي سبب لمرض كبد مزمن ممكن استعمل جهاز الفايبروسكان ده. وهو الحقيقة ليه ميزتين. نمرة واحد في التشخيص، ان هو يقول لي الراجل ده عنده نسبة الدهون قد ايه بالتفصيل، ونسبة الالياف قد ايه. الكلام ده ما بيوفروش اي حاجة تانية غير عينة الكبد. خد بالك، يعني السونار ما يقدرش يقول لي في نسبة دهون كذا وفي الياف كذا. هو بيطلع لي يقول لي والله نسبة الدهون كذا، نسبة الالياف كذا. الميزة التانية الحلوة، ودي مش موجودة برضه، دي بقى كان مش موجودة في عينة الكبد كمان، ان انا بعد ما بدي العيان علاج سواء لفيروس سي سواء لفيروس بي سواء لدهون الكبد، واعيد الفايبروسكان ده بعديها ب3 شهور او بعد 6 شهور، بلاحظ الفرق، بلاحظ التغير. يعني مثلا تلاقي نسبة الدهون قلت، تلاقي نسبة الالياف قلت، فابتدي اعرف ان انا ماشي في الطريق الصح بتاع العلاج. انا جايب لكم النهارده مثال لتقرير الفايبروسكان عشان اعلمك ازاي تقرا فايبروسكان. وانا عملت كده الحقيقه لان انا جالي مريض بيقول لي يا دكتور انا ما نمتش طول الليل بسبب الفايبروسكان ده. قلت له ليه يا سيدي؟ قال لي انا رحت عملت التقرير، عملت الاشعه، وببص على التقرير لقيت مكتوب F2S3. دخلت على النت وقعدت اعمل سيرش، لقيت ان F2 ده معناها ان عندي تليف. قلت له الكلام ده مش مظبوط، وانت ايه اللي خلاك تعمل كده؟ قال لي انا ما قدرتش استحمل، ومن ساعتها وانا ما نمتش وجاي لك مش نايم. فقررت ان انا اعمل الفيديو ده عشان افهمك ازاي تقرا فايبروسكان ده. بص يا سيدي، الفايبروسكان ده بيبقى فيه قيمتين، حاجه اسمها الاس وهي مقصود بيها ترمز الى الاستياتوزس، ترمز الى دهون الكبد، وحاجه اسمها الاف واللي هي الفايبروزس اللي هي ترمز الى الالياف. الاستياتوز ده الاس ده 3 درجات، S1 S2 S3. S1 دي الدرجه البسيطه، S2 ده اللي هي الدرجه المتوسطه، S3 اللي هي الدرجه الشديده. ده بالنسبه للدهون، انا دلوقتي بتكلم على الحته بتاعت الدهون. طيب S1 ده
لو الجهاز جايب قرايه للدهون اقل من 248 يبقى ده يتصنف ان هو S1 درجه بسيطه من دهون الكبد. لو الجهاز جايب قرايه ما بين 248 و 268 يبقى ده درجه متوسطه اللي هي S2. لو القرايه اكتر من 260 تبقى دي درجه شديده من دهون الكبد اللي هي S3. يبقى كده خلصنا الجزء الخاص بالدهون. تعال لي في الالياف بقى. الالياف 4 مراحل او 5 مراحل. F0 مفيش الياف خالص على الكبد. الكبد ده مفيش اي درجه من درجات الالياف. الياف غير التليف. هقول لك التليف يجي فين دلوقتي، ركز معايا. F1 درجه بسيطه من الالياف. F2 درجه متوسطه من الالياف. F3 درجه شديده من الالياف. F4 دي تليف كبد. F4 تليف كبد. وبرضو الدرجات دي حسب القرايه اللي بتطلع. مثال القرايه لو طالعه مثلا ما بين 2 و5 دي ممكن تبقى مثلا F1. 5 ل7 مثلا F2. من 7 ل9 مثلا F3. مثلا بديك امثله. اكتر من 12 دي F4. خد بالك والارقام دي بتتغير حسب السبب. يعني انا لازم اكتب، لو انا ببعت التقرير اللي بيعمل الفايبروسكان لازم اكتب له العيان ده عنده ايه، فيروس سي ولا فيروس بي ولا دهون على الكبد، لان ده مهم جدا، لان هو كل واحد بيبقى ليه ارقامه مش كله زي بعضه. يعني هو الجهاز لما بيطلع رقم انا ببص الرقم ده في الناس اللي عندهم فيروس سي يساوي ايه، يقول لي F2. فمهم قوي لما اكتب ابعت للمكان اللي بعمل فيه عمليه الفايبروسكان ده اكتب له المريض ده ايه السبب بتاعه، يعني الراجل ده عنده فيروس سي، فيروس بي، فيروس سي، عشان القرايه اللي هتطلع هيقارنها بعد كده بالارقام اللي عنده ويقدر يطلع لنا المريض ده عنده اي درجه من درجات الالياف على الكبد. فدي مهمه جدا. فاذا الدرجات المقلقه في الفايبروسكان هي اكتر من F2، F3 وF4. انا جايب لكم مثال هيظهر لك دلوقتي على الشاشه. مريض عمل فايبروسكان طالع درجه الدهون على الكبد، انا ببص عليها اهو 389. الاس بتاعه اللي هو الدهون 389. ده اكتر من كام؟ من 268. يبقى دوت نقول عليه كام؟ اس كام؟ S3. درجة عالية من دهون الكبد. طيب الاف بتاعه الدرجة طالعة 18 و8. 18 و8. احنا قلنا F4 اكتر من كام؟ اكتر من 12 او في بعض الاحيان له اكتر من 14. يبقى ده الراجل ده عنده كام؟ كام؟ F4. يبقى الراجل ده عنده تليف على الكبد. يبقى الراجل ده عنده دهون على الكبد شديدة الدرجة الثالثة ومصاحب معاها تليف على الكبد. تمام؟ طيب يبقى اذا هو ده فايبروسكان احنا بنستعمله، وظهر منه حاجه لطيفه جدا كمان، يعني احب برضه اقولها بما اننا اتكلمنا على الفايبروسكان نقفله لغايه الاخر. انا ممكن اعمل كمان فايبروسكان على الطحال واقدر اعرف منه من الدرجه اللي هتطلع الراجل ده ممكن يكون عنده دوالي في المريء ولا لا. فده مهم قوي في الناس اللي عندهم تليف في الكبد، وانا عايز اعرف الراجل ده هيستاهل ان انا اعمل له منظار ولا ما يستاهلش. فممكن اعمل له فايبروسكان على الطحال بتاعه بالذات لو متضخم طبعا، واقدر اعرف من الدرجه اللي هتطلع احتماليه ان الراجل ده يكون عنده دوالي ولا لا، واحتماليه يكون عنده دوالي كبيره تستحق الربط ولا لا. يبقى احنا كده جبنا ايه موضوع الفايبروسكان من اخره. يبقى هو ده التشخيص بتاع دهون الكبد. وانا في هذه الحاله طبعا المنظر ده يخض S3 F4. واحد هيقول لي انا عارف دلوقتي السؤال اللي بيتردد في دماغه دلوقتي ان هو الراجل ده خلاص بقى عنده تليف، الراجل ده مفيش فايده فيه. اقول لك لا، في فايده. الراجل ده لو تعالج من دهون الكبد هتلاقي الاس3 دي نزلت تبقى S2، ممكن تبقى S1، ممكن تبقى S0 خالص، مفيش خالص ولا حته دهون على الكبد. والاف دي تبتدي تتراجع مع العلاج، بعد ما كان F4 ممكن يبقى F3 او F2 او F1 او F0 خالص. يعني اذا العمليه ما بتنتهيش. اتمنى ان انتم تكونوا استفدتوا من الفيديو ده، واللي ما عملش طبعا اشترك في القناه ويفعل زر الجرس، واشوفكم في فيديوهات قادمه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.